السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome my dear student to a new video with your channel Easy Learning. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون بزاف مهم لأنه عنده علاقة بالتمارين اللي دايما يجوا في البكالوريا. So we will see how to do or how you are going to deal with such activities. يعني كيفاش راح تديروا مع تطبيقات كيما هذه. هذا الفيديو تاع نهار اليوم راح يكون على forming opposites by adding prefixes، يعني تشكيل الأضداد تاع الكلمات by adding بإضافة البريفكسز. كنا شفنا في الفيديو تاع الخطرة الماضية انه شفنا وش معناتها prefix وش معناتها suffix وش هو الروت. شفنا هدرنا شرحنا باللي الروت هو أصل الكلمة، prefix هي مجموعة الحروف اللي تجي قبل الكلمة، وباللي suffix هي مجموعة الحروف اللي تجي بعد الكلمة. في الفيديو السابق كنا خدمنا غير بلي suffix، في هذا الفيديو راح نخدمو غير بلي prefix اللي يعني اللي يجوا مجموعة الحروف اللي تجيني قبل الكلمة ولا قبل أصل الكلمة. هذا اللي نشوف في هذا الفيديو بزاف مهم لأنه دايما يطيح في البكالوريا، هو أنه يقول لك مد لي أضداد تاع الكلمات بالمحافظة على أصل الكلمة. كاين بزاف تلاميذ ما يعرفش واش يدير، يعني يقول لك كيفاش انا مي راح نجيب له ضد الكلمه هذه، مي راح نجيب له الكلمه العكسيه ولا المضاده لهذه الكلمه، ما يعرفش منين يقول لك نروح للنص نجبدها من النص. نو، هذا التمرين اللي مدوه لكم هو الاصل تاعو ولا الاساس تاعه، هو انكم تكونوا شافيين على لي بريفكسز، يعني اللواحق اللي نزيدوهم ولا الاضافات في بدايه الكلمه باش نشكل عكس الكلمه ولا الضد تاع الكلمه. يعني الهدف من هذا التمرين في البكالوريا انه يشوفك اذا اسكو راك تعرف هذا البريفكسز اللواحق اللي يجوا قبل الكلمه ولا ما تعرفهمش، لانه ما راكمش رايحين تلقاو ضد الكلمه في النص، يعني هذه رايحين تجيبوها انتم من عند روحتكم. انتم واش راح نديروا في نهايه الفيديو ان شاء الله؟ راح نعطيكم التطبيق وراح نعطيكم واش هو السؤال اللي يجي في البكالوريا. رايحين نشوفوا هاد لي بريفكسز اللي رايحين نستخدموهم باش نشكلوا اضداد الكلمات. عندنا اول سوفيكس، عندنا this ولا this ولا دي. عندنا I am عندنا N UN، عندنا N كي راني درت لكم الداش هاد المطة معناتها راه بعدها تجي أصل الكلمة. أوكي، يعني تجي بعدها أصل الكلمة، ماشي معناتها نفرق الكلمة بمطة. نو، يعني بعدها تجي كلمة ولا أصل الكلمة. عندي البريفكس سوري I N in il ear and miss، هذا هما كامل لي بريفكس، يعني سهلين تشفاو عليهم بسهولة وتحصلوا على كامل النقاط، يعني بلا ما تخسروا النقاط تاع التمرين هذا، يعني غير تحفظوا هذو ما برك لي بريفكسز راهم سهلين. كاين غير 7 1 2 3 4 5 6 7 انتم تحفظوهم وهاكم ضمنتوا العلامة الكاملة. نروحوا نبداو بالسوفيكس الاول هذا ديس ولا دي. يعني واش راح ندير؟ هذا البريفكس راح نزيدوا الاصل الكلمه، راح نتحصل على الضد تاعها. عندي الكلمه approve يثبت، عكسها disapprove يفند. اوكي، تلاحظوا باللي تحصلت على عكس الكلمه، زدت لها غير البريفكس بلا ما نروح للنص نحوس عليه. يعني كي يطرح عليك السؤال هذا في البكالوريا جامي تروح للنص، هذو راك نتوما تجيبوهم من عندكم ماشي في النص تاع البكالوريا. عندي approve disapprove، عندي agree يوافق disagree لا يوافق، advantage المحاسن disadvantage المساوئ، regulate ينظم deregulate غير ينظم، depopulate يعني يعمر depopulate يعني حاجة ناقصة من population من الكثافة السكانية or something like that. Then we have the prefix am هنايا عندي زدتها الام moral، ولات moral اخلاقي كما شفتوا في المصطلحات تاع الايثكس. عندها immoral عكسها غير اخلاقي، immoral. عندي mature عكسها immature، patient impatient، personal شخصي impersonal غير شخصي، balance توازن imbalance لا توازن. تلاحظوا غير زدت برك prefix ولا عندي ضد الكلمة. we have نشوفوا البريفكس الثالث اللي هو un. عندي أصل الكلمة the root fair عادل، عكسها unfair غير عادل. popular يعني شعبي ولا مشهور، ولا عكسها unpopular يعني غير شعبي ولا غير مشهور. kind يعني جونتي لطيف، عكسها unkind ضد الكلمة ولا العكس تاع الكلمة unkind. عندي breakable ضد تاعها unbreakable. popular it's repeated، هذه راهي معاودة هنايا. then we have the fourth prefix الرابع in ولا in. correct صحيح، العكس تاعها incorrect. then we have effective العكس
ineffective غير فعال. efficiency الفعالية عكسها اللا فعالية والغير inefficiency. اوكي. il عندي legal قانوني ولا مشروع، illegal العكس تاعها غير قانوني، legible illegible نفسها، literacy الأمية illiteracy العكس تاعها، ir responsible مسؤول، irresponsible غير مسؤول، relevant يعني مو موجود، so here irrelevant كي غير موجود، then ولا غير relevant يعني عنده نفس المعنى في هذيك الفقرة or something like that. regular منتظم، irregular غير منتظم. عندي suffix miss، هنا كاين اللي يصنفوا في العكس تاع الكلمة، كاين اللي يقول لك نو هي في الأصل تاع السوفيكس هذا كي نزيدو معناها miss معناتها something is done in a wrong way، يعني حاجة دارت بطريقة خاطئة not correctly. اوكي سو بصح الكثير يعتبروها باللي كي نزيدها الكلمه راح نتحصل على الضد تاعها، كيما نشوفوا behave يتصرف، كي نزيد misbehave يعني يتصرف بصوره سيئه، misbehave بطريقه خاطئه، كيما هنا understand يفهم، misunderstand سي سوء الفهم، يعني تشوفوا باللي كاين معنى تاع something done wrong in a wrong way، هنا يعني حاجه دارت بطريقه غير صحيحه، مي يبقى يعني شغل هو المعنى العكسي للكلمه. activate يعني يكتيفي حاجة يشغلها، misactivate يعني activates this thing in a wrong way يعني تكتيفيها بطريقة خاطئة. هذا فيما يخص يعني هذا كامل البريفكس، يعني هذا هو عندكم الحل للمشكل تاع التمرين هذا، ان تقول لي واش راح ندير باش نتحصل على اصل على العكس تاع الكلمة. سوري، يبقى السؤال على بالي رايحين تقولوا لي كيفاش نعرف هذه الكلمه واش راح نستخدم فيها، اسكو نستخدم فيها هذا يعني نستخدم ميس ولا نحط اير ولا ايل ولا ان. هنايا كاين بعض القواعد يعني تخص فقط بعض البريفكسز، بعض البريفكس تخصهم هذه القواعد، البقيه تاع البريفكس ما عندهمش قاعده، يعني راح تمشي كما قلت لكم في الفيديو السابق بالبراكتيس، يعني كل ما تطبقوا اكثر كل ما راح تكون عندكم يعني you have a rich vocabulary، يعني حتكون عندكم يعني مجموعة مفردات ثرية، يعني التطبيق وثم التطبيق، يعني لو كان ما تطبقش ما راحش تتعلم. اوكي يعني مش حطيح عليك المعلومات مسمع، no you should practice كل ما تطبق اكثر، كل ما تلقى كلمة في طريقك تقول انا نروح نخدم هذه الكلمة، مع الوقت راح تلقى عندك رصيد لغوي. rules يعني كتبت some وش معناتها، يعني البعض منهم، يعني هذه القاعدة تخص برك بعض البريفكسز ماشي كاملين. نشوفوا مع rule number 1. I said we generally وش معناتها generally، يعني عموما كي نقول generally يعني ماشي كامل، يعني كاين exceptions كاين استثناءات، كي نقول generally يعني كيما نقولوا 90% من الكلمات تمشي معاهم هذه القاعدة. وش هما؟ so we generally use the prefix il before يعني وقت نستخدم هذا البريفكس before words starting with l، يعني قبل الكلمات اللي يبداو بال. عندي مثال هنا eligible، لو كان نرجعوا للكلمة للبريفكس هذا il راح تلقوه ضفناه الكلمات اللي تبدأ بال فقط، illegal eligible illiteracy. اوكي هذه القاعدة نمبر 1. اوكي وين تلقاو كلمة تبدأ بال legal legible literacy اوتوماتيكمون العكس تاعها راح نزيد له البريفكس il. نروح نشوفوا القاعدة الثانية اللي تقول we generally يعني عموما use the prefix، راح نشوفوا ear before words starting with r، يعني وين نلقى كلمة تبدأ يعني أصل الكلمة يبدأ بr راح يكون الضد تاعها بإضافة البريفكس er. كيما هنا عندنا مثال irrelevant، تلاحظوا باللي الكلمة هاي درت السهم تبدأ بr relevant أصل الكلمة، كيفاش راح نتحصل على العكس تاعها ولا الضد تاعها نزيد لها ir. نروحوا نشوفوها هنا في الأمثلة، تلاحظوا باللي كامل الكلمات اللي زدت لهم البريفكس ir راهم يبداو بr، responsible relevant regular، هنا تلاحظوا باللي زدت لهم ir لانهم يبداو بr. هذه القاعده الثانيه. القاعده الثالثه وش تقول لك باللي we generally use the prefix im، رايحين نشوفوا الحالات تاع الاي ام، وقت نستخدم اي ام before words قبل الكلمات التي تبدا بواش ام ولا بي ولا بي. نشوفوا مثال، عندي moral أصل الكلمة يبدأ بام، العكس تاعها هو immoral زدت لها ام. عندي هذه الكلمة تبدأ بي perfect
perfect. So the opposite is imperfect. زدت لها I am كيما تقول القاعدة. كاين هنا be كلمة تبدا بي اللي هي balance. so the opposite العكس is imbalance. لو كان تروحوا تشوفوا هنا تلقاو كامل الكلمات سواء يبداو am ولا p ولا b. هنايا I am immoral هاي تبدا بالام, immature تبدا بالام, impatient تبدا بالبي, impersonal تبدا بالبي, imbalance تبدا بالبي. يعني وين نلقى في العاده وين نلقى كلمه تبدا بالام ولا بي ولا بي راح يكون الابوزيت تاعها باضافه باي ادين ام. مي كاين exceptions يا اخي, قلت لكم كاين كي مادامني درت generally ما درتش always. لو كان درت always هاي تسمى ولات قاعده عامه. مي كي نقول generally يعني ماشي دائما. so exceptions كاين بعض الحالات كيما هنا married متزوج, عكسها unmarried غير متزوج. تلاحظوا تقولوا لي بلي تبدا بالام, هنايا تبدا بالام مي درت لها يو ان. هاني قلت لكم كاين حالات استثنائيه, مي في اغلب الاحيان نتوما باش يعاونوكم يعطوا لكم كلمات تبداو بام بي بي باش راح نديروا لهم اي ام. هنا وديت لكم استثناءات باش تشفاو عليهم برك. هنا تقولوا لي الكلمه تبدا بي كيما قالت القاعده paid يعني واحد خلصوه. ام paid غير يعني ما طولش دراهم. ان paid العكس تاعها تقولوا لي كلمه بدات بي مي ما درنا لهاش ام paid, درنا لها unpaid. وهذه من الاكسبشنز من الحالات الخاصه. عندنا impact تقولوا لي تبدا بي وما درنا لهاش ام, درنا لها يو ان. قلت لكم كاينه استثناءات exceptions لازم تشفاو عليهم. مي هذه القاعده كاين هذو الاخرين ما راحش تخصهم هذه القواعد. يعني هذه القواعد تخص برك البريفكسز اي ال اي ار اي ام. الحاجه الاخرى ثاني اللي لاحظتها نقدر نعتبرها قاعده انه الكلمات اللي يبداو بفاولز كيما هذه approve, agree, advantage. يعني وين كلمة تبدا بفاول اللي هما A, الفاولز in English A, O, U, I, E راح نزيد لهم لي prefix this. okay. يعني هذه تقدروا تعتبروها قاعدة أخرى. وين تلقاو كلمة تبدا بفاول, وش هما الفاولز in English A, O, U, E, I, O and Y. هذو الفاولز وين تلقاو كلمة كيما هنا يعني أصل الكلمة يبدأ بفاول كيما هنا approve, agree, advantage اوتوماتيكمون يعني عكس الكلمه منطقيا راح تلقاوه نزيدولو this. يعني هذه تقدروا تعتبروها كقاعده رابعه as the fourth rule. هذه فيما يخص القواعد الاربعه. هما كاين سبعه لي بريفكس. عطيت لكم 4 قواعد, الاخرين ما عندهمش قاعده. لي بريفكس اللي بقاو ما كانش قاعده. يعني هذه بالتطبيق رايحين تعرفوها. درت لكم هنا النوت. كاينه ملاحظه هنايا, ملاحظه. واش هي الملاحظه؟ قلنا هنايا باللي راح يمدوا لكم يقول لك give the opposite يعني اعطي عكس الكلمات هذه ولا بابقاء على نفس اصل الكلمه. كاين ملاحظه اخرى يقول لك we can use the suffix. هنا كملنا مع البريفكس يعني اللي يجوني قبل الكلمه ولا في بدايه الكلمه. مي هنا عندنا لي سوفيكس يعني اللي يجوا في اخر الكلمه, الحروف اللي نضيفوهم للاصل تاع الكلمه من الاخير. we can use the suffix نقدروا نستخدموا لي suffix less. دوك نساونا لي prefix دوك رانا مع suffix less to form باش نشكلوا the opposite العكس تاع بعض الكلمات of some words. هنا عندي مثال harmful كيمد لي الكلمه harmful ويقول لي اوجد لي الضد تاعها. انا واش راح ندير؟ راح نحي الفول هذه, راح ندير less harmless. اوكي يعطي لي الكلمه and. واش راح ندير العكس تاعها and النهايه and ولا endless يعني لا نهايه له. endless راني زدت السوفيكس يعني هنايا ما زدتش بريفكس زدت السوفيكس. يعني هذه كاين بعض الحالات وين نخدم بالسوفيكس يعني باش نشكل عكس الكلمه راح نخدم بالسوفيكس less. راح ندير endless. meaningful عنده حاجة عندها معنى, العكس تاعها meaningless راح نتخلى على الفول وندير less السوفيكس less. عندي job الوظيفة, إنسان بطال ما عندوش وظيفة jobless. okay it is jobless. زدت برك
زدت برك لس اللي هو سوفيكس تحصلت على ضد الكلمة ولا عكس الكلمة. يعني كاين هذا الملاحظة برك اني نحب نشكل عكس الكلمة بإضافة سوفيكس، يعني اللي نزيدوه للأصل الكلمة من الأخير، ماشي لي بريفيكس كملنا معاهم. So now we move to the practice. نروحوا للتطبيق اللي راح تخدموه لي ان شاء الله وتخليوه لي، نتمنى ان شاء الله تخليهم لي في لي كومونتير باش نشوف اذا فهمتوا ولا نو. هنايا راح نشوفوا في البراكتيس وش هو السؤال اللي يجي في البكالوريا. وش راح يقول لك في الباك؟ يقول لك give the opposites. give يعني باش تعرفوا باللي هنايا هذا العكس الكلمات ولا ضد الكلمات راح تجيبوا من عندك، لانه لو كان جا كاين في النص ما راحش يقول لك give the opposites، راح يقول لك find in the text يعني اوجد في النص. مي هنا مادام قال لك اعطي عكس الكلمات ولا الاضداد تاع الكلمات، معناتها راح تجيبهم من عندك انت. وين تلقى give معناها من عندك انت، ماهيش في التكست. give the opposites هذه الصياغه تاع السؤال في البكالوريا، يعني اعطي اضداد الكلمات المواليه the following words، ودائما هذه يقولها لك keeping the same root يعني بالحفاظ على نفس الاصل. يعني الكلمه هذه من بدلها ما نمس فيها والو، برك نزيد لها prefix باش نتحصل على ضد الكلمه تاعها. هنا راح نخدم معاكم هذو زوج كلمات انتم تكملوا لي مع البقيه. هذه الصيغه تاع السؤال في البكالوريا، يعني اعطي عكس ولا اضداد الكلمات الاتيه بالحفاظ على keeping the same root اصل الكلمه. وش معناتها؟ يعني الاصل ما نبدل فيه والو، هذو اللي مدهم لي كامل هما اصل الكلمه، انا برك نزيد لهم لي سوفيكس. عندي بروف، واش قلت لكم القاعده وين نلقى كلمه تبدا بواش تبدا بفاول، عندي فاول اوتوماتيكمون راح يروح التخمين تاعي راح يروح لديس راح تولي disapprove. probable هنا قلنا باللي وين نلقى القاعده عموما تطبق هاك، وين نلقى كلمه تبدا بي راح ندير I am the suffix I am improbable. وانتم تكملوا لي مع الاخرين powerful civilized retrievable correct legitimate agreement measurable rational and advice. wish you all the best. من ان شاء الله تخدموه لي وتجاوبوا عليه صحيح هكذاك باش نشوف اذا فهمتوا، يعني اذا حطيتوا القاعده في بالكم، اذا فهمتوا الدرس تاع الاوبوزيتس. So I wish that we will meet in good conditions and see you well and safe. Goodbye.